فتحت هالمعرض، جمعت هالتراث القديم. حتى الآن كل إنسان يجيبوا قطعة لهالمعرض بالحدود 47 قرية. أكثر شيء النسوان وبنات يجيبون، وأكثر شيء يجيبون هدية. أنا شفت معرض تبع أمريكا وتبع أوروبا وتبع تركيا وتبع كردستان وتبع جميع دول العالم شفته، بس مالكية ما في معرض. فتحت بيتي معرض وجمعت تراث الكردي. جيت أنا وأولادي على معرض أبو شبان للتراث الكردي، وفعلا المعرض شيء بيشجع على تكرار هالمشاريع بالمالكية، إنه شيء بيذكرنا بأدوات القديمة.